وحشتوني قوي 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 قوي. تعالوا بقى النهارده ايه، انا هعمل غدا معاكم، وجايبه بقى ايه بقى جيلي هعمله للعيال عشان كانوا بصوا الجو بقى حر، وايه بقى الواحد عايز بقى كان يعمل لهم حاجه كده حلوه ساقعه. فقلت بقى ايه، هم طلبوا بصراحه الجيلي، فانا قلت اجيب لهم جيلي اهو. بصوا الفراوله ده جبت لهم بصراحه 3. انا مش مصدقه اهو، بس اقعد بقى انزل بقى. بصوا اهو 3. 3. جبت لهم موز معايا عشان بيحبوا الجيلي ده بالموز. 3 ماشي انزل بقى، بطل رخامه انزل. تجيبي 5. عايزه ايه؟ ماشي اهو، بصي اهو، بصي اهو هعمله اهو. ايش واحده؟ لا مش بالواحده، ده واحده ايه، اصبري بس ايه هعمله. انزل يا بودي. بصوا بقى معايا الحله، اوعى بس يا حبيبي كده. انزل انزل يا ولا ما تقعدش تعكس فيها، يلا بينا. طب انا هتفرج عليكم بقى وانت بتعملي كده. بصوا معايا حله بقى كده ايه، هحط فيها كده ايه ده، مش عارفه الواحد كام كوبايه، عارفه الواحد كام كوبايه. انا بص انا هحط بالبركه وخلاص، هحط بالبركه يعني ايه، مش هعاير. الصينيه معايا مغسوله ونضيفه، عشان ايه احط فيها بقى ايه اول ما يخلص كده. بس اعمله بس كده وبعدين اعمل الاكل. ولع بس النار. عايزه بس ايه اشوف مش عارفه بتصبيه كده بتاع، بعد كده ايه سيبيه شويه. ماشي مش عارفه هو كده. بعد كده اهو حطيه بقى في يا الطبق. يا حبيبتي ماشي، ما انا عارفه هنحطوه في الميه وايه ونقلبوه ونحطوا عليه حبه سكر اهو. ثواني بس. انا بقدر. ما انا جايباه بالفراوله. بالفراوله احلى حاجه. بالموز وحش. لا ما بنحبوش بالموز، احنا بنحبه بالفراوله، بيبقى طعمه حلو بصراحه. اديكي يا اسيل. بصي بقدر. جبت 3، قلت ال3 ايه كويسين عشان يدينا ايه التناسب بتاعنا الحلو. بص استني استني. نقلبه بقى كده. امسكي كده بقى ايه، قلبي هنا كده، قلبي لحد ما اجيب السكر. امسكي بقى ايه، حبة سكر كده حلوين. خليني بقى كده اقلب. بصوا بيقولك بقى ايه، قلبي كده ايه لحد ما تماسك، يعني ما يمسك في بعض شويه كده. انا هسيب اللحمه المفرومه كده عشان احطها على النار. بصوا بقى ايه، نقعد نقلبه كده. بصوا بقى ايه كده، امسحي البقى كده خلاص. بس بقى ايه بفضل بقى ايه اقلب كده ماشي لحد كده بقى ايه ما يمسك في بعض.
بقى ايه اللحمه بتاعتي. جايبه بقى انا ايه لحمه مفرومه كده، ايه عايزه اعصجها. ماشي كده. بس ايه عايزه بس اخلص الجيلي ده وبعدين اعمل ايه اللحمه. يلا بقى امسك، مش عارفه مش عايزه امسك في بعض هنا، مش عارفه. يلا بقى امسك كده ببعضيها. نفضل كده نقعدوا ايه نقلبه كده كتير، نقلبه كتير. بصوا خلاص، بصوا بقى ايه هو غيري ويتمسك شويه كده. بصوا بقى ايه هحطه بقى ايه في الاطباق كده. بسم الله الرحمن الرحيم. هرصه بقى كده ايه على الرخامه لما يبرد شويه، اروح ايه حطاه في التلاجة. صح كده. بس عرفت منك اصلا لما كل شويه تقولي ايه ما مش هتلعب. لا ما انا مش هنزلها عشان الامتحانات. ما بصي هقول لك حاجه والنبي، هي انت هنأجر عجل ومش هتنادي عليها. لا تأجري عجل ايه اللي هتأجريه ده؟ هنأجر عجل يومين سوا وهطلعها لك، لا، ما والمصرف ينفعش. ما هتتأخر، وهي كمان مش هجيلها بكره ولا بعد لغايه ما تخلص الامتحانات اسيبها، هو اخر يوم اصلا، وانا بقعد لوحدي، خليها تلعب معايا شويه. روحي ذاكري. ما بذاكرش. ما بتذاكريش ليه؟ ما بلاش امتحانات، انا ما بتعرفش تقرا. بس ما اعرفش بقى. سيبها معايا شويه، ربع ساعه نلعبوا شويه واطلعها لكم. مش هتتاخر ماشي؟ سما ما تشتغليش على دماغي والنبي. وهو النهارده بس طنط قلت لك. النهارده بس. النهارده مش هتلعب معايا ولا بكره ولا بعد. يلا سيبيها بقى. لا دي ما كانتش لسه. ما قالت لي مش عايزه اكل. بعد ما اكل عشان امك لسه ما خلصتش. اما لما تخلص اقعدي معايا على السلم لغايه لما امك تخلص. اوبا بقى الشيء. الله. ماما خلصت ولا يا ماما تعالي؟ لسه شويه. لسه شويه يبقى يلا بينا ننزل. لا انا لما اكل عشان بص انا ماما انا هاخد 5 وانت تاخد الباقي ماشي؟ حاجه مو؟ مفيش حاجه يا بنتي. والله يا بابا حبيبتي ماما. ده اتكسر الحمد لله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله كده. الحمد لله. ما ينفع اصب معاكي؟ لا ينفع بس اصب وانتي تعملي اكل الباقي ماشي؟ لا ما تعملش حاجه بودي بس. لا بس لا بس عشان بس ايه سخن عشان ما يتكبش عليك. انا قلت ايه؟ ماشي انا خلاص يا ماما انا هات لي كمان طبق ولا حاجه من هات ده حاضر. خد يا ولا. استني يا ماما. حاضر. ماما خلصتي؟ خلاص قربت اخلص يا مش. ماشي يا ماما. يلا يا بودي يا ماما ده ريحته وريني. لك كمان طبق. ماما الحقيني. بس ماما الحقيني يا ماما. ثواني يا ولا. اوعى هات ما تتحشرش. ما تتحشرش في الحاجه اللي انت ما بتعرفهاش. انا بتحشر ريكي فيها ماما. عارف والله. بس انا بتحشر ماما انا بتحشر ماشي؟ انا بصوا بقى. ماشي بص طيب بالراحه ماشي يلا. هتتاني. يلا كمان واحده اهو. كمان ماشي. بدي ماما مساعدة ازاي؟ ماشي شاطر. يا ماما سخنة كده ليه؟ ايوه ما انا قلت والله العظيم انا خايفه تتكب عليك. طب خديها اوعى بقى خلاص. يا حدا يا هات كمان طبق تاني يا بودي. واحد وخلاص كده. بصوا بقى عملوا لنا قد ايه كام طبق. بصوا
بس ما تلعبش في الموتور. عامل في المفروض. حطهم في بس التلاجة. خلاص بقى. لا لا لا، لما يبرد شويه، لما يبرد. انا ده اتلسع. فرغ بقى دول كده. مين اللي قال؟ خلصت يا ماما. خلصت. خلصت. خلصت بقى ايه؟ نعمله الغدا. يلا بقى. اعملي لك غدا استني بقى اجيب بصلايه. بصلاية. بصلايه حلوه. لا، بصلتين حلوين كبار. بصلاية. بصوا بقى اهو، بصوا قدامكم بصوا بصوا اهو. بصوا ما شاء الله، بصوا عملوا كام طبق اهو. بس يبرد بقى شويه، وهقطع الموز كده احطه فوقيه، وبعدين ادخله ايه التلاجة، علشان بس ايه سخن، ما ينفعش ادخله التلاجة ايه وهو سخن كده. بس هو انا عشان اعمل بقى اللحمه اعصجها دلوقتي. فين التانية؟ انت بتعملي ايه؟ بس يا نوشا. ماما انا سافرت تاني. انا عايزه اتفرج. عايزه ايه؟ عايزه اتفرج. اتفرجي على ايه؟ كورين. كورين يا ماما. ماشي، لما اخلص الفيديو ده هجيب لك الكورين تتفرجي عليه. تاني. بس يا نوشا. لا. ماشي. بقى ايه خلاص كده ايه، اعمل بصله التانية كمان. بصوا احنا ناكل بقى النهارده ايه، لحمه مفرومه كده معصجه ومع بطاطس. بس يا بودي لا عاوزه اشوف. بصوا بقى ايه خلاص خلطت البصله، هحط بقى ايه حته سمنه كده. اقلبها بس ايه كده تقليبه. ماشي. هجيب بقى ايه البطاطس، هعمل بطاطس، احمر البطاطس. احط بقى ايه، انا بحب احط زبده برضو ايه على اللحمه دي، بس ايه لما تاخد حبه سوا شويه بس كده. في بقى بطاطس هنا بقى ايه، النعناع، جبت نعناع بقى ايه، انا بحب الشاي اللي بالنعناع، انتوا عارفين كده. اغسله بس كده، اديله ايه غسله. بقى كده ايه، نحط ميه. بصوا هيبرد
اول ما يبرد هدخله التلاجة على طول. الحله مكان ما انا حطيتها كده، ما بحبش ازيد ايه حاجه كده في قلب الفرن. معايا البطاطس اهي بقى ايه عشان احمرها جنب بقى ايه اللحمه المفرومه كده، عشان الاقي ايه كام واحده كده حلوين اهو بار كده ماشي. اهو كفايه قوي كده بس كده. بصوا انا بصوا اللحمه اهي ماشي. عايزه اعمل ايه حبه، هعمل مكرونه سنه عصفور كده. بصوا هعمل حبه كده ماشي. دي بس حله صغيره كده، حبه كده يعني جنب الاكل. بحبها بصراحه المكرونه دي بتبقى خفيفه واسيل بتحبها. احط بقى ايه حبه الملح، حبة فلفل اسمر، بس كده نقلبه كده اللي تقليبه تمام كده. نعمله بقى المكرونه بس ايه، عايزه بس اخلص البطاطس دي الاول عشان ايه احطها على النار. مش هكتر بطاطس يعني، واحدتين كده. خلاص خلصت كده البطاطس. نجيب طبق
كده ماشي. حطيت بس كده ايه على بس النار دي، احط اللحمه هنا اهو، احط دي هنا كده، ودي اعمل فيها المكرونه، ودي احط احمر البطاطس عشان الزيت بس ايه يسخن شويه. كده ايه يا حبيبي، حط حبه مكرونه عشان بقى ايه كده. عايزه ايه مش بقى ايه، احط البطاطس كده، بعمل حبه المكرونه كده. كده ايه المكرونه بتاخد معايا لون اهي. بصوا بس الميه اللي باللحمه سلقها. بصوا بقى هعمل ايه، هجيب الموز كده ماشي، هخرطه بقى ايه كده على الوش كده، احط الموز كده وادخله بقى التلاجة بس كده. اجيب بس طبق عشان تشوفوني بس كده. بصوا اهو
سلام. بصوا احلى حاجه في الصيف بقى الحاجات الحلوه الساقعه دي. بصوا اهو موز بقى ايه هحط كده ماشي. طبعا ده بقى ايه هيخش التلاجة، هيمسك في بعضيه، بس هو بياخد وقت في التلاجة. ماشي. كده بقى كل واحدة ايه بس كده. بصوا بقى ايه هدخله التلاجة. اجيب بس كده الصينية. هو برد، بصوا برد يعني. احطه بقى ايه في التلاجة يمسك